شوفوا لي عاوتاني الكوكوط ديال inox اللي كلها inox. تخيلوا معايا ما كانش فيها الحجم الكبير. ها هي جبنا لكم 10 ايترو ما شاء الله. العرايض، الناس اللي عايشين عائلة مع بعضياتهم، هذه راه تكفاكم ما شاء الله. الحريره كذلك، عرفتوا كيفاش كتجي الحريره ديالها؟ يا سلام، كتجي لذيذة حيت كطيب على حقها وطريقه، كتاخذ وقتها في الطياب. وحنا عارفين ان الكوكوط راه كتلعب دور عاوتاني à part الايد ديال المغربيه. هذه 10 لتر فيها 8 لتر، حتى هي inox كامله. ثمن يا سلام، ثمن راه كيشجع كلشي انه ياخذ عند ازاهم. تخيلوا معايا هذه 6 لتر حتى هي فيها ثمن زويون بزاف بزاف. هذه 4 لتر كاملة inox، كلها inox.